السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم واحد شوية ديال الكبده ديال الدجاج مشرمله. غادي نديرها تسلق مع شوية ديال الثومه والبصله والوراق ديال سيدنا موسى، واحد جوج عريشات هما حطيتها باش ما ننساهاش، دائما كننساها. المهم دابا غادي ندير هذه ديال تسلق مع شوية ديال الثومه وورق سيدنا موسى، ومن بعد نرجع معكم في الطريقة ان شاء الله. نتوما معايا ما تمشيو فين. كما قلت لكم عندي هنايا نص كيلو والما ها هو درتو كيطيب. سمحوا لي ما كان خصني نشرح مزيان. الماء ها هو كيطيب، غادي ندير فيه الثومه، هذه بصيله غير صغيرة، وراق سيدنا موسى، شوية ديال الثومه، واحد 3 طريصات ما كبارش. دابا ان شاء الله غادي نردها تسلق ونرجع معكم. ها هي الكبده ديالي من بعد ما كنسلقها، غادي نسلقها غير شوية، ما غاديش نخليها بزاف. درتها في هذه واسعة، جاتني الاخرى ضيقه، درتها قلبتها في هذه المقله. هانتوما معايا ان شاء الله. ها هي الكبده ديالي من بعد ما سلقتها وصفيتها وغسلتها مزيان. هانتوما اللي كترخي ديك الوسخ كله كترخيه والليدان. دابا ان شاء الله غادي نقطعها. وعندي هنايا الفلفله ديالي ها هي، غندير الشلاضه ديال الفلفله ومطيشه. غادي ندير جعلوك واحد جوج حارات هما، جعلوك ها هو غادي نشويه، غادي نشويهم ان شاء الله، واللي غنرافق بهم هاد الكبيده. وانتم معايا ان شاء الله نقطعها ونرجع معكم. ها هي الكبده ديالي من بعد ما قطعتها، عندي الشحمه ديال الكلوه غادي نقطعها معها. واللي بغى يديرها يلفها بحال بولفه بحال هاد الشكل غنوريكم. اللي بغى يديرها بحال بولفاف يديرها بهاد الطريقة هكا، بسم الله، هكا هكا. اللي بغى يديرها بهاد الطريقة هذه ها هي يديرها. هكا بولفاف مثلا هكا. انا غادي نديرها غير غادي نشرملها عادية. المهم كل واحد يدير الطريقة اللي تعجبو. انا في الصراحة عندي الشحمه قليله، لو كان عندي الشحمه بزاف غادي نديرها. هاد الطريقة. المهم بحال بولفاف. اللي بغى يشرملها عادي يديرها، حنا ما كتشرملوش. اللي بغى مشرمله كنديرو شوية مشرمله وشوية ما مشرملاش. حنا ولفنا كامل كنشويوها عاد تنديرو لها الملحة والكمون، وكاين اللي كيشرملها. هكذا. هكذا ويشويها بهاد الطريقة هكا. المهم دابا غادي نكمل معكم، نقطع بعدا هادي ومن بعد نرجع معكم. قطعوها على هكا. غادي نديرو الشحمه وما غاديش نكثرو الزيت فيها، يعني الشحمه غادي ترخي ديك ليدام ديالها، ماشي بزاف. غنديرو الشحمه شوية. المهم انا غادي نقطعها باش ما نطولش ونرجع معكم. ها هي الكبده ديالي من بعد ما قطعتها، درت شوية ديال الشحمه ما بغيتش نكثرها بزاف. غادي ندير معها شوية ديال الزيت البلدية، ها هي عندي، وجوج قطيبات ديالي هاد صغبتهم. اللي بغى يديرها هكا، واللي بغى كاع يدير مثلا كبده وطريف هكا، كبده وطريف هكذا. اللي ما عندوش الشحمه كتجي زوينة. المهم انا بغيت نشرملها، ها هي جوج قطيبات ها هما. دابا ان شاء الله غادي نعطيكم المقادير اللي غندير معاها. عندي، بسم الله، عندي شوية القزبور، شوية الكمون، تحميره الشاونيه، شوية البزار، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم. عندي هنايا الثومه بودره مصفبها على يديا، ها هي. وعندي هنا المعدنوس والقزبور، هذا معدنوس وهذا قزبور مصغباه من راسي نيت. وها نتوما معايا ان شاء الله. غادي نحيد دابا هذا لهنا وغادي ندير التشرميله ديالي، هي غادي نديرها في هاد المقله. بسم الله، العطريه ديالي ها هي. ومن طبيعة الحال الملحة، سمحوا لي الا نسيتها. المعدنوس ديالي ها هو، غير شوية درست المعلقة، واللي بغى يدير شرموله يدير شرموله. انا عندي وما غنديرهاش، غندير غير هذا ناشف. القزبور ها هو، درت المعدنوس، ها القزبور. الثومه ديالي ها هي. هذه ملي كنشري الثومه كتكون باقا خضراء، ديك القشور ديالها وديك الشيء يبستهم في الظل، وملي يبسو طحنتهم، راهم على هاد الدرجة هادي. سمحوا لي ونسيت ما قلت لكمش البصله بودره، حتى هي البصله ديالي بودره، حتى هي غير وسط المعلقة. الملحة، شوية د الملحة، الملحة كتبقى على حسب الذوق. شوية د الزيت البلدية، ما نكثرش الزيت لانها دايرة الشحمه. الشحمه ديالي ها هي، غادي نديرها ترخي شوية ليدام ديالها، وعاد نرجع معكم ان شاء الله نرمي. ومن طبيعة الحال ملي غادي نشحر هاد ديالي غادي ندير شوية جعلوك كما قلت لكم، غادي تتابعوني ان شاء الله حتى الاخر. داكشي اللي درتو غنشاركو معكم. دابا غادي نشحر هذا مزيان، يرخي ديك ليدام ديالو ونرجع معكم. ها هي من بعد ما دابت الشحمه ديالي درت لها واحد الزريقه ديال الماء باش ما تحرقليش العطريه. دابا ها هي ان شاء الله غادي ندير، ها هي دابا غادي نكب الكبده ديالي، ها هي. ودير حتى الكبده ديال الحولي مثلا، هذه دابا غير ديال الدجاج. هانتوما معايا ان شاء الله حتى نشحرها مزيان ونشوي الفلفله ديالي. ملي نكمل الكلام اللي غنرافقها بيه ونرجع معكم. دابا ها هي غنخليها تشحر مزيان، تشرب ديك الشرموله ديالها. وغادي ملي غادي تشرب هاد الشرموله ديالها غنرمي عليها شوية د المعدنوس، ها هو قطعته. انا من بعد ما رجعت معكم الفلفله ديالي ها هي شويتها على البوطه الصغيرة ونقيتها. عندي مطيشه ديالي حتى هي شويتها، عندي جعلوك ديالي فلفله حارة. دابا ان شاء الله غادي نبدا بجعلوك. المقادير ديالو ها هو عندي هنايا معلقه شرموله، معلقه ديال الشرموله، ما غندير فيه لا شاونيه لا والو، غندير فيه الكمون. ها شرموله. معلقه معمره الكمون، شوية ديال الحامض مصير، ها هو الزيت، اللي بغى يدير الروميه، اللي بغى يدير البلديه، ها هي. دابا ان شاء الله غادي نردو يتقلى غير شوية باش ما تحرقش ديك الكمون وديك الشيء، ونرجع معكم نقطع الجعلوك ديالي، نقطعو ونرجع معكم. ها هو الجعلوك ديالي كنقطعو بطريقة هكا زوين، اللي كيتشوى كيجي حسن من مفور ولا مسلوق. ها هو من بعد ما شحرت ديك القزبر، دابا غادي ندير عليها الجعلوك ديالي، ها هو. وعندي الحامض عصرتو غادي ندير عليه شوية. دابا صافي ما غنردوش كاع فوق البوطه، صافي راه دابا غندير له غير شوية د الحامض غير هكا باش كيجي طبيعي وكيجي فيه المذاق ديال اللي كنديروا له التحميره، ما كيبقاش فيه المذاق ديال الجعلوك. هو بهاد الطريقة غادي ندير عليه شوية د الحامض، واحد المعلقة. ها هو دابا ان شاء الله غادي نرجع معكم في الشلاضه ديال الفلفله ومطيشه. هي من بعد ما قطعت الفلفله ديالي ومطيشه، وهاد الحارة قطعتها بوحدها حتى نديرها في الطبسيل اللي كيبغي الحار. عندي شوية د البزار، الزيت، ها هي الملحة، غندير شوية ديال هاد الحامض مصير، ها هو شوية البزار، شوية ديال الزيت الرومية، الزيت الملحة. حتى هنا غادي نزيد شوية د الملحة لان قبيلة ما درتش الملحة، هذيك عندي ديك الحامض فيه الملحة. الملحة غادي ندير القياس، هنا غنزيد شوية د الملحة، لو الملحة كتبقى على حسب الذوق. هنا راني درت الحامض، دابا هنا غادي ندير الحامض، هو عندي معصر، انا كنبغي شوية الحامض. وهاد شوية د الحامض غادي نديرو في ديك الكبده. دابا غادي ان شاء الله نقدم معكم الغداء، نتوما معايا ما تمشيو فيه. ها الكبده ديالي من بعد ما وجدات، ها هي غادي نرمي عليها هاد شوية ديال الحامض. دابا ان شاء الله غادي نصبها ونرجع معكم. ها هي الكبيده ديالي كي كتجي، جربوها بهاد الطريقة. غندير لها شوية ديال المعدوس للتزيين، جربوها بهاد الطريقة راه كتجي زوينة وتجي حتى ديال الحولي زعما. ها هي كي كتجي على هاد الطريقة. الشليضه ديالي ديال الفلفله ومطيشه ها هي، جعلوك بلا عطريه غير بالكمون والحامض وزويته. وديك القطيبات ديالي ها هما شويتهم، ولكن راه درت ديك العمود تحرق ليا لان درتو غير فوق البوطه. اللي بغى يديرو بهاد الطريقة هكا يديرو، اللي بغى يديرو كما درت له انا نديروه. وانتم الا عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. واللي ما دايرش abonner يديرها فضلا وليس امرا، وديروا j'aime هضر. المهم الاصدقاء ديالي اللي راهم متبعيني وعارفيني، واللي دخل عاد جديد دابا يعرفني، وبالصحه والراحة ولايكيو. وبارطاجيو باش توصل للاصدقاء، تشجعونا. وشكرا، الى فيديو اخر ان شاء الله يا رب.